يا مساء النور والسعادة، عاملين ايه؟ وفي فيديو النهاردة هنتكلم عن وحش من وحوش انفينكس 08، واللي عامل ضجة كبيرة جدا الفترة الأخيرة، وده بسبب المواصفات القوية اللي بيقدمها الموبايل دوت مقابل السعر بتاعه، واللي هنتعرف عنها في الفيديو النهاردة، وهنعرف كل حاجة بخصوص مواصفاته وامتى هينزل والسعر المتوقع بتاعه في مصر، وكل حاجة تخص الموبايل هنتعرف عليها في الفيديو بتاع النهاردة. اتمنى بس قبل ما نبدأ في الفيديو، لو لسه مش عامل سبسكرايب تعمل سبسكرايب وتفعل زر الجرس وتعمل لايك للفيديو، ويلا بينا نبدأ. اول حاجه نبدا بيها في الموبايل وهي الديزاين او التصميم بتاع الجهاز. الموبايل هنا جاي مع ديزاين من البولي كربونات مع فريم من البولي كربونات، ولو بصينا بقى على الشكل بتاع الديزاين فنلاقي ان هو مختلف كتير جدا عن بقيه الديزاينات اللي بقينا نشوفها دلوقتي واللي متكرره في الفئه المتوسطه. لا، الديزاين ده فعلا تحس ان هو حاجه مختلفه كده، جاي مع مربع معوج كده، مربع بس معكوس، موجود فيه الكاميرات في النص بتاع ظهر الموبايل، موجود فيه الاربع كاميرات بتاع الموبايل، كمان جاي مع تدرج الوان كده شكلها ممتاز جدا مع لوجو انفينكس الموجود في النص. لا فعلا التصميم او الديزاين بتاع التصميم بتاع الموبايل دوت عاجبني جدا وحاسه شيك، ولو انت فعلا اشتريت الموبايل دوت هتحس كده انك ماسك حاجه مختلفه، مش حاجه تقليديه زي اللي بقينا نشوفه دلوقتي واللي كله بقى يعمل كوبي منها. لا، الموبايل ده فعلا تحس ان هو تصميم مختلف عن باقي التصميمات الموجوده في الفئه بتاعته. كمان هنا يعتبر كنا عايزين الموبايل يكون من الزجاج والالومنيوم، ولكن بالنسبه للفئه بتاعته اللي هي فئه ال 4000 جنيه، فممكن نتغاضى الموضوع دوت عادي ونتقبل ان هو مثلا يكون من البلاستيك عادي او من البوليكربونات. كمان هنا الموبايل بيدعم تركيب شريطين اتصال وكارت ميموري في نفس الوقت، والموبايل هنا كمان بيدعم منفذ 3.5 او منفذ الهيدفون جاك. كمان هنا الموبايل جاي مع بصمه في زرار الباور، والبصمه ديت سريعه جدا وما فيهاش اي مشاكل. بالنسبه بقى للشاشه بتاعت الموبايل، فالموبايل هنا جاي بشاشه بحجم 6.58 انش من نوع اي بي اس ال سي دي بدقه فول اتش دي بلس. كمان الشاشه هنا جاي مع معدل ريفريش ريت 90 هرتز. ولو بصينا على الشاشه بتاعت الموبايل فنلاقي ان الشاشه تقريبا الحواف بتاعتها شبه معدومه، مفيش بس يعتبر غير الهول بانش اللي جاي فيه الكاميرا الاماميه الثنائيه بتاعت الموبايل. الشاشه بتاعت الموبايل هنا ممتازه جدا، وتقريبا هي هتكون ارخص الشاشات اللي بتيجي 90 هرتز بعد الريلم 6 على طول، وهتكون نقله كبيره جدا في شاشات انفينكس، تكون تطور كبير فعلا في شاشات انفينكس. بالنسبه بقى للاداء بتاع الموبايل، فالموبايل هنا جاي بمعالج من نوع هيليو جي 90 تي ثماني النواه بدقه تصنيع 12 نانومتر. كمان الموبايل هنا جاي مع نسخه وحيده من الذاكره الداخليه والرام، وهي هتكون 128 مع 8 رام. وبديهي جدا الموبايل جاي مع واجهه انفينكس الاكس او اس مع اندرويد 10. الموبايل هنا ممتاز جدا، والاداء بتاعه والمعالج الموجود في الموبايل لا يقل حاجه عن المنافسين، وتحس بقى ان شركه انفينكس خلاص خرجت بره الزون بتاعتها اللي هي زون المعالج بتاعها دايما اللي كنا متعودين دايما ان شركه انفينكس تحطه في اي موبايل، واللي هو الهيليو بي 35. واخيرا شركه انفينكس تحس ان هي فهمت وعرفت ان خلاص عشان تقدر تنافس اي موبايل بعد كده لازم تحط معالج كويس، زي ما عملت كده في الموبايل دوت، وحطت موبايل نقدر نقول عليه ان هو منافس للمعالجات او الموبايلات الموجوده في الفئه بتاعته. بالنسبه بقى للكاميرات بتاعت الموبايل، فالموبايل هنا جاي مع اربع كاميرات خلفيه. الاولى 64 ميجا بكسل بفتحه عدسه اف 1.8، ودي الكاميرا الاساسيه. الكاميرا الثانيه جايه 8 ميجا بكسل، ودي كاميرا الترا وايد. الكاميرا الثالثه جايه 2 ميجا بكسل، ودي الكاميرا هتكون للعزل. الكاميرا الاخيره هتكون 2 ميجا بكسل، ودي كاميرا بقى للتصوير الليلي. كمان الموبايل هنا بيدعم تصوير فيديوهات 2160 30 فريم في الثانيه. بالنسبه بقى للكاميرا الاماميه بتاعت الموبايل، فالموبايل هنا جاي مع كاميرا اماميه ثنائيه فول بونش على جنب الشاشه بتاعت الموبايل. هنا الكاميرا الاولى 48 ميجا بكسل اللي فاتت عدسه اف 2.0، ودي الكاميرا الاساسيه. الكاميرا الثانيه جايه 8 ميجا بكسل، ودي تكون كاميرا الترا وايد. كمان كاميرا اماميه في الموبايل بتدعم تصوير فيديوهات 1080 30 فريم في الثانيه. بالنسبه بقى للبطاريه بتاعت الموبايل، فالموبايل هنا جاي ببطاريه 4500 ملي امبير بتدعم الشحن السريع بقوه 33 واط. البطاريه هنا في الموبايل لو انت مثلا استخدامك تقيل بقى ومشغل الشاشه 90 هرتز وبتلعب ببجي كتير مثلا، اللي هو يعتبر جيمر بقى وبتقعد على الموبايل كتير تفضل تلعب العاب كتيره، فممكن تضطر ان انت تشحنها مثلا كده في نص اليوم مره، وممكن البطاريه ما تقدرش تقضي معاك اليوم كامل. ولكن لو انت استخدامك فعلا اللي هو استخدام خفيف فيسبوك وتتصفح وكده مع شويه بابجي صغيرين والكلام ده كله، فبنسبه كبيره البطاريه تقضي معاك اليوم كامل. لان فعلا بطاريات انفينكس مع تجربه ليا او تجربه شخصيه مع موبايلات انفينكس فعلا من اكتر الحاجات اللي بتميز شركه انفينكس وهي البطاريات. ممكن مثلا تلاقي بطاريات انفينكس يكون حجمها صغير، يعني انا مثلا كان معايا موبايل من انفينكس كان 4000 ملي امبير، وكان الموبايل ده بيقعد معايا يومين كامل.
فهي دايما يعني شركه انفينكس بتهتم جدا بنقطه البطاريه. ممكن هنا البطاريه بتاعت الموبايل تكون 4500 ملي امبير، تحس ان هو مش رقم كبير او اصغر من المنافسين، ولكن فعلا البطاريه ديت مش بالحجم، ولكن فعلا شركه انفينكس البطاريه بتاعتها ممتازه وهتقضي معاك اليوم كامل، لان فعلا شركه انفينكس بتهتم جدا بنقطه البطاريات. كمان الشحن السريع الموجود اللي هو 33 واط، لو البطاريه بتاعتك فصلت فهيشحن البطاريه من 0 ل 100% خلال ساعه لساعه ونص. بالنسبه بقى يا شباب لامتى الموبايل ده هينزل والسعر المتوقع بتاع الجهاز، فالموبايل اتسعر بره مصر بسعر 3300 جنيه مصري، ولكن السعر ده طبعا من غير اضافه الجمارك والغير الضريبه والكلام ده كله، من غير اضافه اي حاجه، ولكن ده السعر الرسمي بتاع الجهاز. ولكن متوقع ان هو عقبال ما ينزل مصر وكده، فهو الموبايل هينزل في رينج ال 4000 وال 4500 في الرينج دوت، في الحدود ديت. يعني مثلا ممكن تلاقيه ب 4000 ب 4200 4500، هيكون في الرينج دوت. طيب بقى امتى الموبايل دوت هينزل مصر؟ فالموبايل دوت هينزل مصر يوم 15/9. ففي النهايه عايز اقول لك، لو انت بتفكر تشتري موبايل في فئه ال 4000 جنيه لل 4500، استنى 15 يوم دول او ال 20 يوم دول لحد ما الموبايل دوت ينزل، لان فعلا الموبايل ده ممتاز، ولو نزل في السعر دوت فهو هيكون صفقه كويسه جدا. وبس كده يا شباب، دي كانت كل حاجه بتخص موبايل انفينكس الجديد انفينكس 08. وبس كده يا شباب، ما تنسوش بقى تعملوا سبسكرايب في القناه وتعملوا لايك للفيديو، وما تنسوش تفعلوا زر الجرس عشان اي حاجه منزلها هنا جديده في القناه توصل لكم اشعار بيها. وبس كده يا شباب، يلا مع السلامة.